سبحانه خصنا بشريعة عم الإنسانية سناها، وأشرق بالرحمات الصيبات دجاها. فالحمد لله حمدا لا نفاد له، والشكر لله في بدء ومختتم، فما تعد ولا تحصى محامده، ولا تقاس بمنثور ومنتظم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ النفوس هداها وتقاها. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبد الله ورسوله، جل محكمات الحق وأبان ذراها وصواها. اللهم يا ربنا فصل وسلم وبارك عليه، المبعوث للعالمين رحمة مهداة ونعمة مسداة، جلت خصائصها ومزاياها، وآله وصحبه الأولى بلغوا من الأمجاد منتهاها، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، خير ما يوصى به سرا وإعلانا، جموعا ووحدانا، تقوى الإله ربنا ومولانا. فتقواه تبارك وتعالى مشكاة الأنام في الدجنة، ومرقاة لأعالي المنازل في الجنة، وبرهان للاستقامة ومئنة. وإنها وإم الحق خير الزاد للقلوب المطمئنة، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. أهل التقى أبدا عز ومفخرة، من جد في السير يدرك ما تمناه. حي الخصال مع التقوى إذا اجتمعت، ذاك الجمال الذي قد سر مرآه. أيها المسلمون، في خضم أمواج الفتن العاتية والتحديات الغاشية واستفزازات الحريات القاتمة العاشية وخلخلة الوشائج الإنسانية الراسية، لزم إيضاح مقاطع الحق الذي دعت إليه شرائع رب البريات، فقامت على أصولها شم الحضارات، وبسقت على أطنابها الأمم الباهرات والمجتمعات الزاهرات، استدناء من دلالات الخير والسداد، واستكناها لمعاني التعايش الإنساني بين العباد، المضمخ فحواه بعبير الحق التبهاج، الموشى مرآه بالوئام الوهاج. أيها المؤمنون، ومن أجل خصائص شريعتنا الإسلامية الزكية جمعها جوهر الشرائع السماوية وخلاصة الرسالات الإلهية التي تبني أمجاد المجتمعات الإنسانية وشوامخ الحضارات العلية ولباب القيم السنية. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، فهي رسالة الرب